Bismillahirrahmanirrahim. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني وعلي محولي. بسم الله الرحمن الرحيم.
ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني وعلي محولي بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب
لي إلى الله حاجتي كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد